شنو شكون هما هاد الناس، فين تيكونوا، كيفاش نقدر نوصل ليهم. دونك هذه حاجه ضروريه نفهمها قبل ما نلونسي المنتوج ديالي. الواحد بعض المرات تيجي وتيقول تيان انا ما كرهتش غادي نمشي وغادي نتسبيسياليزا في جو سي با لي بيس لي اكسسوار ديال لي فواتور. لا، خاصك تفهم بعدا شكون هما اللي تيشريوهم باش انت تجيب شي حاجه اللي هي Salut les hustlers! اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ ميرسي بوكو encore une fois pour كلشي لي كومونتير، كلشي لي ميساج اللي تتصيفطوا ليا. فريمون سا مفي فريمون بليزير، تتفرحوني بزاف وتتشجعوني باش ندير لكم فيديوهات جديده وحوايج جداد. الناس اللي ما تعرفونيش ولا اللي اول مره غادي يجيو لهاد القناه، سميتي لالا هاسل، وهاد القناه هي متخصصه في الموتيفاسيون. اللي عنده شي مشروع بغا يديرو، بغيتو تقلبوا على شي افكار على شي مداخيل اضافيه، هاد القناه ديالكم. يعني لا عندكم شي اسئله ما تنساوش تخليو لي لي ميساج، انا تنجاوب تقريبا مي فريمون تنحاول نجاوب على كلشي لي ميساج، كلشي لي دي ام اللي توصلوني على الانستغرام. هذا هو الانستغرام ديالي. دونك اليوم غادي نتكلموا على طريقه اللي نقدروا نلونسيو بها شي برودوي في السوق، ولا طريقه ديال طرح المنتوج في السوق، ولا اللي تنعيطوا ليه البرودكت لونش. دونك الحاجه الاولى هي عرفتوا تقريبا شنو هو المنتوج اللي بغيتوا تلونسيو اليوم. عرفتوا شنو هو اين فئه بغيتوا تلونسيو فيها، دونك تقريبا عرفتوا شنو. الحاجه الاولى اللي خاصكم تعرفوها هي السوق. خاصكم تفهموا السوق وديروا دراسه ديال السوق. شنو هي دراسه ديال السوق؟ يعني الحاجه الاولى خاصكم تعرفوا واش كاينه المنافسه في هاد الفئات. اوكي، شكون هما الاودينس ديالي، يعني شكون هما الناس اللي تيشريو هاد المنتوج. خاصني نفهم شنو تيديروا، شنو هما العدد ديالهم، شحال تيشريو، شحال من مره في الشهر، شحال من مره في النهار، شحال هما قادرين باش يخلصوا هذا المنتوج. دونك هادشي ضروري خاصني نفهمو، خاصني نعرف شنو شكون هما هاد الناس، فين تيكونوا، كيفاش نقدر نوصل ليهم. دونك هذه حاجه ضروريه نفهمها قبل ما نلونسي المنتوج ديالي. الواحد بعد المرات تيجي وتيقول تيان انا ما كرهتش غادي نمشي وغادي نتسبيسياليزا في جو سي با لي بيس لي اكسسوار ديال لي فواتور. لا، خاصك تفهم بعدا شكون هما اللي تيشريوهم باش انت تجيب شي حاجه اللي هي جديده على المارشي، ماشي شي حاجه اللي كلشي دايرها والناس من بعد تيجيو عندي تيقول لي وي لونسيت بروجي ولكن ما خدمش. خاصكم تفهموا شنو هو هذا المارشي وتفهموا شنو طاري فيه. دونك الحاجه الاولى اللي قلنا هي معرفه السوق. خاصكم تفهموا الناس، الاودينس ديالكم، المنافسين الا كانوا شي منافسين شنو تيديروا هاد المنافسين. دونك ضروري المنافسه خاصنا نعرفها ونعرفهم شنو تيديروا اكزاكتومون، منين تيجيبوا البرودويات ديالهم. يعني ضروري نكون عارف كاع لي ديتاي المنافسه ديالي. هادشي لا كانت المنافسه. دونك هذه الحاجه رقم واحد. الحاجه رقم جوج هي خاصني نفهم المنتوج ديالي. دابا فاش نقول لكم منتوج راه ماشي ضروري يكون برودوي، يقدر يكون برودكت ولا سيرفيس. شنو هو السيرفيس؟ هما الخدمات. يعني الخدمات هما هادشي اللي تشوفوه اللي ماشي منتوج تتقيسوه، ولكن هي واحد الخدمه بحال مثلا بريسينغ هو سي ان سيرفيس، سو ني با ان برودوي، يعني اتس نوت ا برودكت. اوكي، دونك خاصني نفهم كلشي اللي متعلق بالمنتوج ديالي. كيفاش؟ يعني خاصني نفهم لا كان متكون بشي مواد، دونك شنو هما هذوك المواد خاصني نعرفهم، باسكو من بعد غادي تمكنني باش نفهم لا بغيت نقص من شي حاجه ولا نزيد في شي حاجه ولا نحسن حتى الجوده ديالو. يعني خاصني نكون عارف لا كان منتوج يعني مصوب، خاصني نفهم شنو هما هاد المواد اللي مصوبين. كان منتوج اللي هو مثلا الكتروني ولا شي حاجه، خاصني نعرف شنو هما المزايا التقنيه، يعني التكنيكال سايت ديال هاد المنتوج. ضروري خاصني نفهم شنو هما. لما كان مثلا سيرفيس وكان فيه لا فالور هومان، ولا كانوا داخلين فيه الناس، ولا كان غادي يكون عندي علاقه مع الناس، يعني جو دوا مو بوزي كاع الاسئله قبل ما نطرح هذا المنتوج. شكون اللي غادي يستعملوا، شكون هاد الناس، وهاد الناس اللي غادي يستعملوه كيفاش غادي يستعملوه، وكيفاش انا ما نتقولبش باش نطرح المنتوج ديالي. يعني ضروري شي حاجه اللي كان مثلا غادي يستعملوها هاد الناس كيفاش ما غاديش نتصيد. يعني احنا المغاربه عارفين بعض المرات نديروا شي حاجه لا نسينا غير ديتاي واحد نقدر نتصيد فيه. دونك هذه الحاجه رقم جوج، خاصني المنتوج ديالي نكون فاهمه. يعني حتى الفئه اللي هي فيه، جو دي نابورت كوا. انا مثلا غدا بغيت نلونسي منتوج في الماكياج، اوكي،
خاصني نعرف الماكياج اون جينيرال شنو فيه، شنو هما المستخلصات باش تتكون، شنو هي لا كاتيجوري ديال الماكياج، شحال ساويه في المارشي، شحال كبير، شحال لا طاي ديالها في المارشي، شكون هما لي كومبيتيتورز. كاع هادشي خاصني نفهم، يعني بعدا ديجا لا كاتيجوري خاصني نفهمها ونكون عارفاها وشنو فيها اكزاكت. الحاجه رقم 3 هي سكون ابل بالانجلي روت تو ماركت. شنو هي روت تو ماركت؟ هي الطريق للسوق. شنو معناتها هاد المنتوج اللي انا غادي نديرو فين غادي نبيعو، خاصني نفهم فين غادي يكون تيتباع هاد المنتوج. واش غادي نمشي غادي نحطو شي محلات سبيسياليزي، واش انا غادي نحل شي محل جديد على ود هاد المنتوج، ولا غادي ندير انا بوتيك ولا اي ستور ديالي ولا شي حاجه اونلاين فين نقدر نبيع هاد المنتوج، ولا غادي انا نكون جروسيست مثلا غادي نجيبو ونبيعو عند الناس عن طريق الديتاي. يعني خاصني نفهم كيفاش غادي ندير. كنت غادي نعطي لها الديتاي، شكون هما هاد لي ديتايون، شكون اللي غادي يشد ليا انا المنتوج ديالي وغادي يدير ليا سكون ابل لا ديستريبيوسيون، فين غادي يفرق ليا هاد المنتوج ديالي، وكيفاش نفهم وكيفاش نعرف ان المنتوج ديالي غادي يوصل عند المستهلك الاخر بالثمن اللي انا بغيت. يعني هذه ضروريه، خاصني نكون عارف، ماشي نجيب المنتوج تنوصل هنا نقول كيفاش نبيعو، لا خاصني نكون عارفه انا من الاول كيفاش غادي نبيع وفين غادي نبيع المنتوج ديالي. يعني هذه ضروريه قبل ما تفكر كاع في المنتوج. والحاجه اللي مهمه واللي تيتصيدوا فيها بزاف ديال الناس هي خاصني نحسب شنو هو الربح ديالي من هذا المنتوج قبل ما نلونسي. سي سكون ابل بيزنس بلانين ولا البروفيت. يعني البروفيت خاصو يتحسب بيان افون. شنو غادي يكون فيه هذا البروفيت؟ الاول تيكون فيه الكود برودكسيون ولا الماده الخام. الماده الخام هي لي ماتيير باش غادي تصوب هذاك المنتوج، هذه هي الاولى داكوغ. لا كانت دي برودوي اللي هما مصوبين، كان فيه الباكاجين حتى هو داخل فيهم داكوغ، كان فيه الثمن اللي انا غادي نخلصو باش يتصوب هذاك المنتوج، ولا انا غادي نجيبو اما بيان سور واجد، ولا غادي ناخذ حاجه بحاجه وغادي نصوبها لراسي، سوا اون بوتيت اوزين سوا شي حاجه فيت على مان. دونك هادشي كله خصني نعرفو شحال ساوي. مثلا ليتس سي كو غادي نصوبو مثلا لي زاكسيسوار، شحال غادي نجيب انا هذوك لي زاكسيسوار، دونك شحال ديجا خاصني كل اكسسوار غادي نصوبو، شحال من فئه وشحال من حبه نفادير، هذيك الحبه شحال ساويه الوحده. اوكي دونك هذه الاولى. الثانيه واش غادي نجيبهم في ترونسبور، حتى هو داخل عندي في لي كود برودكسيون. الثالثه واش غادي نصوبهم انا بوحدي ولا غادي نجيب شي واحد اخر اللي غادي يعاوني، هذه هي اليد العامله، دونك حتى هي محسوبه. اوكي الا كنت غادي نستهلك شي حاجه بحال الماء ولا الضوء ولا الغاز ولا شي حاجه حتى هي خاصني ندخلها، دونك هذه ضروري خاصني نكون حتى هي فاهماها. اوكي عندي شي محل اللي غادي نخلص عليه الكرا حتى هو داخل عندي في لي كود برودكسيون، هادي بوحدهم هادو تيتسموا لي شارج فيكس، الكرا وداكشي اللي تيكون ديما فيكس، سواء خدامه لا ماشين ولا ما خداماش حتى هما خاصني نفهمهم. دونك هادشي كامل خاصني نعرفو. ترونسبور قلنا هضرنا عليه، هضرنا على ماشي غير ترونسبور من عند الفورنيسور، ولكن اوسي ترونسبور اللي انا غادي نخلصو باش نصيفطو لعند الكليان فينال. دونك هادي حاجه اخرى. لوجيستيك، شنو غادي ندير في اللوجيستيك؟ واش البرودوي غادي يبقى عندي انا في داري ولا غادي نكري شي بلاصه فين نحط فيها يعني شي ديبو ولا شي حاجه، شحال ساوي هذاك البلاصه الكرا النهار ولا السيمانه ولا الشهر. دونك هادشي كامل خصني نحسبو. الاولى قلنا المواد الخام ولا لا ماتيير بروميير، لي كود برودكسيون لا كان شي اوزين غادي تصايبها ليا ولا كنت انا غادي نصايبها. الثالثه الباكاجين، الرابعه ترونسبور لا كان غادي يجي عندي انا البرودوي، الخامسه اليد العامله حتى هي اللي غادي تعاوني في هذا البرودوي، لي شارج فيكس كو سو سوا الكرا الماء الضوء ديال المحل اللي انا فيه. لا كان عندي اوسي لما كانش عندي محل ولكن خاصني فين نحط البرودويات ديالي اللي هما شي ديبو ولا شي حاجه اللي يكون فيهم هاد لي برودوي، دونك هذه حتى هي ضروريه. دونك حاجه اخرى، ملي حنايا دابا عارفين شنو هو المنتوج ديالنا وعارفين شكون اللي غادي يشري المنتوج ديالنا، خاصني ندير ليه شويه ديال التسويق. شنو هو التسويق؟ هو كيفاش غادي نعرف بالمنتوج ديالي. يعني كوكاكولا، ماكدونالد، كاع هاد المنتوجات اللي تتعرفوهم واللي تعطيهم الولد صغير ديال عامين غادي يعرف شكون هما هاد لي مارك، هي انهم داروا تسويق، داروا تو سكي براندين، ستادير كو خلقوا هاد العلامه التجاريه وداروا عليها بزاف ديال لي زيفور ديال التسويق وبزاف ديال الاشهارات وبزاف ديال الحوايج باش ولاو علامات تجاريه اللي هما عالميه، وما كاينش شي واحد غادي تسولو على كوكا ولا على ماكدو ما غاديش يعرفو، فهمتيني؟ دونك نتوما شنو خصكم ديروا؟
بريميرمون هضرنا قبيله قلنا حنا عارفين شنو هي الاودينس ديالنا والاودينس ديالنا، دوك عارفين شكون اللي غادي يشري من عندنا، لكن عارفينهم خاصنا نفهموا فين تيكونوا. دوك لكن عارفينهم فين تيكونوا، واش خاصني ندير ليهم الاشهار في الديجيتال؟ شنو هو الديجيتال؟ هما كاع هاد الاشهارات اللي تتشوفوهم مثلا دايزين في يوتيوب، دايزين في انستغرام، تتكونوا تتفكروا بانكم تشريو بشكليط ومن بعد تبداو يبان لكم اشارات ديال البشكليطات. ça s'appelle targeting, c'est-à-dire que حنايا مثلا الناس ديال الماركتين فاش تنبغيو نلونسيو شي برودوي ولا تنبغيو نديروا ليه شي اشهار، تمشيو عند واحد الفئه ديال الناس اللي سي انتريسي لهاد الكاتيجوري، مثلا اللي قلنا دابا لي فيلو ولا البيكالات ولا شي حاجه. يعني خاصكم تفهموا واش خاصكم ديروا ليه الاشهار في الديجيتال. لا بيني وبينكم انا تو سكي فلاير وداكشي ما بقاش صافي مات، يعني الانترنت جات دابا وجاتنا حوايج جديده اللي تقدروا توشيو بهم بزاف ديال الناس وبقلب الثمن. يعني ب$5 تقدروا في انستغرام تقدروا توشيو اكثر من 10,000 واحد على حسب الفئه وعلى حسب شكون هما الناس اللي بغيتو توشيو. دونك الديجيتال هو ضروري. يعني انا ما يمكنش نجيب البرودوي يكون واعر ونحطه ونتسنى الناس بحال هكا نتسناهم يجيو عندي، لا، خاصني نجيب هذا البرودوي ونعرف به، يعني براند بيلدينغ. اوكي دونك جو دوا كونستروير العلامه التجاريه، خصني نبنيها في المارشي ونبدا بحاجه الاولى اللي هي خصني نعرف بالمنتوج ديالي. يعني العام الاول الواحد يلاه تديروا شويه ديال الاشهار وخاصكم تعرفوا بالمنتوج ديالكم. كاين سكون ابيل سي لو بوشاوري ولا الورد اوف ماوث، يعني حنا المغاربه معروفين حاجه اللي عجباتنا تنبقاو تنوصيو عليها الناس اخرين. دونك هادشي هذا الدور ديال لي انفلونسور، واش غادي تستعملوا شي انفلونسور ولا لا في الانترنت، واش غادي تصيفطوها غير في لي جروب واتساب، ولكن خاصكم تعطيو هذيك لامبلور، داكوغ، هذيك لامبلور، وبان الحاجه تولي فريمون معروفه. ما تبقاوش غير مديرين ريوسكم مع صحابكم والعائله والناس الناس ديال الخدمه، لا، خاصكم فريمون تفكروا كيفاش غادي دوزوا المنتوج ديالكم من لا فاز اللي تعرفها غير الناس اللي قراب ليكم، لا فاز اللي تعرفوها كاع الناس المغاربه ولا كاع الناس في المدينه ديالكم. دونك هذه ضروريه، خاصكم تعرفوا كيفاش تكومونيكيو على المنتوج ديالكم. باش تكومونيكيو على المنتوج ديالكم ضروري تكون عندكم سميه. دونك خاص تكون عندكم سميه، خاص يكون عندكم اللوغو، خاص الباكاجين ديالكم يكون عنده اللوغو، خاص تكون عندكم واحد الاستراتيجيه ديال الكومونيكاسيون. شنو هي الاستراتيجيه؟ يعني انا شنو بغيت نوصل للناس اترافير هذا المنتوج. واش بغيت غير نقول لهم شريوا المنتوج ديالي؟ لا، حيت غدا غادي يجي واحد اخر وغادي يجي يدير نفس المنتوج وقل في الثمن وغادي يشريو المنتوج ديالو. يعني نتوما you have to sell a story، خاص تكون عندكم قصه، خاص يكون عندكم ديما كونسيبت. وهادشي اللي تنقول كلشي. يعني اي واحد تيقول لي شنو هما المنتوجات اللي نقدر نجيب من الشينوا، بزاف منكم تيسولوني، ما عمري ما تنجاوب على هذا الجواب. جامي جو ريبوندر سيت كيسيون، يعني بلا ما تبقاو تسولوني هذا السؤال. يعني كل واحد فيكم تبارك الله من حدكم تتشوفوا هذه القناه سيكون عندكم واحد الطموح، وكل واحد فيكم يقدر يفكر ويمشي يدير ريسيرش ويمشي يقلب حتى هو في الانترنت ويشوف شنو الحاجه اللي يقدر يعطيها الزايده، لا فالور اجوتي ولا الادد فاليو. يعني الا شديتو برودوي جبتوه من الشينوا وحطيتوه هنا سوي سور كو دون 2 موا صافي مات. داكوغ، ولا بوتيتر كو فوزافي شويه عندكم الزهر والناس ما غاديش يعرفوه حتى لواحد شويه. ولكن شنو هي لا فالور اجوتي؟ شنو هو لوبجيكتيف ديال هذا المنتوج؟ دونك هذه ضروري التسويق يكون مدروس وتكون استراتيجيه ديالها. ولا بغيتوا نصائح في التسويق ما تنساوش تخليو لي ميساج، انا راه تنجاوب على هذا الشيء، هذه سبيسياليتي ديالي دونك الماركتين. دونك لا بغيتوا شي حوايج على التسويق ولا شي حوايج كيفاش بغيتوا تلونسيو دون الديتاي، نقدر ندير لكم فيديو اخرى اللي غادي نهضروا بلوز ان ديتاي. دونك لا عجبتكم هاد لا فيديو ما تنساوش تخليو لي لايك وتفولووني وتابوناو على هاد لاشين ديال لالا هاسل. ما تنساوش تهضروا لصحابكم حتى هما اللي هما عندهم شي مشاريع ولا حتى هما باقين ما باغينش يحلوا ريوسهم لوفيرتور ديال هاد العالم. ما تنساوش تهضروا لهم على هاد لاشين ديال لالا هاسل. انا هنايا تنحاول نصيفط ونجاوب على جميع الاسئله ديالكم. دونك ما تنساوش تابوناو ليا لالا هاسل في انستغرام. وان شاء الله الا عجبتكم هاد لا فيديو تسناو فيديوهات اخرين جداد. خليو لي كومونتير الا عندكم شي افكار ولا دي زيدي اللي بغيتوني نطورها معكم. انا هنا ليكم باش ان شاء الله نطوروا جميع في المغرب.